السلام عليكم إخواني أخواتي الكرام. كنتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم غنتقاسم معكم نوع من الحلوى الفقاس، سميتو الفقاس. هو عنده أسماء كثيرة. اليوم غندير فقاس بنوعين بمكونين، يعني غادي ناخد زلافة زيرة، المهم إناء درت فيه نص كيلو ديال الطحين وجوج معالق ديال سنيدة، 70 غرام ديال الزبدة، كنخلطهم مزيان. من بعد كنزيد ليه شوية المزهر والماء، كنعجنو بالماء. ملي كنكمل كنديرو في بلاستيك ونخليه شوية بما نقاد كاوكاو شديتو غسلته مزيان، غسلته وسخنته في الفران، طيبته. ملي كيطيب في الفران كيجي بحال الا مقلي. المهم درت ليه طحنته شوية في الهشوار، ومن بعد زدت ليه 125 غرام ديال السنيده ومعلقة ديال القرفه، وعاود طحنته حتى تعلك باش يتعلك مزيان. كديروا لي واحد الصاشيه ديال الزهر، ما عنديش انا، ولكن ملي كيطيب في الفران كتسمعوا الحس ديالو كيبدا يطرطق. المهم عجنته انا مزيان ولا بحال العجينة. المهم كدير لي في كويرات او سيجارات. هنا عندي العجينة بعد ما طلقات كنقطعها على 4، كندلكها مزيان، ندلكها من الملك تتولي مستطيله على شكل مستطيل. كناخذ دوك العقدة ديال الكاوكاو كنكورها، كندير فيها بحال السيجار وكنتركهم جانبا. من بعد ناخذ هاد العجينة ملي كنقرصها، قرصتها ودرت فيها داك السيجار. بقاو معايا حتى تشوفوا. المهم درت فيها السيجار ولويتو وقفتهم شوية د الماء باش ما تفتحش العجينة. كنسرحها مزيان بالمدلك حتى كتولي بحال الورقة. من بعد كنقادهم. شفت كناخد هذيك العقدة ديال الكاوكاو وكندير لها بحال هذا الشكل هذا، كنسدها من الجناب، كنسدها بشوية الماء، كندير غير شوية الماء وكتسد. قطعتها انا تنقفلها باش ما تفتحش تبقى مسدودة. كنحطها في الجانب حتى كندير السيجارات. من بعد هي الثانية. صافي كندير لها حتى هي الماء ونقطعها باش صافي. كنبقى على هاد الطريقة هادي حتى كنكمل السيجارات ديالنا كلهم. خديت زنجلان نقيته، غسلته ونقيته وهذا صهدته شوية في العافية حتى ولا كيطرطق. هذه حلوة قديم كنا كنديروها قديم. كلشي كان كيديرها وعندها شحال انواع كثيرة، عندها الاسامي كثيرة. كانوا كيسموا لها على ما اظن كانوا كيسموا لها قص الملوك. وعندها انواع كثيرة، اسماء كثيرة. كاين اللي كيديرها على شكل بليغة، كاين اللي كيديرها على شكل vis، كاين اللي كيديرها على شكل سميتها مربع. كل واحد وشنو كيدير ليها. وكاين اللي كيديرها على شكل غريبة، كاين اللي كل واحد وشنو صافي. كناخذهم كنستفهم كامل بحال هكذا وكنقطعهم بالموس. بغيتو تقطعوهم قد هكا، بغيتو تقطعوهم طوال، بغيتو تقطعوهم صغار، كل اللي بغا. انا قطعتهم على هذا القد هذا، جاو صغيورين ماشي صغار ماشي كبار بزاف. صافي كناخذهم كنفندهم في مزهر من الراس، غير الراس كندير نغطسهم في المزهر ونفندهم في زنجلان. هو الفقاس، هذا الفقاس هذا معروف بهاد الرويصات كيتفندوا في الزنجلان. كاين اللي كنفندهم في كاوكاو مهرمس، كاين اللي كيكو في داك اللوز فيلي، ولكن احسن كيتفندوا في الزنجلان. كاين اللي كيدير لهم في داك الشكلاط فيساميل. ديك الشكلاط حبيبات صغار. بقالك شوية اللي تما. ها هي طابت وكنقدمها لكم بالصحة والسلامة، وكنتمنى تكون عجباتكم هاد الفقاص هذا، وكنشكركم على المشاهدة، والى اللقاء فرصة قادمة ان شاء الله.